بعد شي دقيقة وصل الصف على طريق المطار. يا زلمة شو ها؟ شو ها؟ لا لا هذا كله هذا. هلا استنى. الله عمك. قليله بشكل كبير جدا. جايبين واحد. طلعت لفوق، طلعت لفوق. حطت الكهرباء، حطت الكهرباء. لحظة، خليك خليك. شو صار معكم؟ سريع سريع. زلزال ضرب الموقع، انفجار ضخم، مش معروف شو الأسباب حتى الآن. يلا يلا فينا ننزل عباس. حجم تدمير هائل ويوجد شوي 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 شوي. واحد اثنين. خليك خليك عباس، خليك. سوري، هيدا هو لبنان. صور صور يا عباس تليفون. يلا هذا. ما تصور. هلا صار لازم صور. لا لا، مشهد عجيب، مشهد عجيب.